زياده فوق. ما يخص تكلموا على الجماهير قلت لك. تفضل في عجاله. شوف، حنا الجزائريين وين نروحوا يحبونا حنا. دوك شوف، الجمهور الجزائري سرق الاضواء حتى من هوليوود حاليا. لو كان نروحوا للهند نسرقوها من بوليوود. فانا بالنسبه لي الجماهير الجزائريه هي الافضل في العالم. والله غير شوف، انا كي نشوف هذوك الصور وكذا نحب المنتخب الوطني يكون يعني في مستوى هؤلاء الجماهير. انا هذا واش نحوس ان شاء الله وهذا ما اللاعبين سيكون. ما يخيبوش امال الانصار هذوك. وهذا نزيد نعطي لك حاجه، انا شفت كاع المنتخبات، جماهير تاع المنتخبات، ما شفت حتى جمهور تاع منتخب دار cortège. Cortège، حنا راحوا الامريكان نديروا لهم cortège تاع عرس، خص غير الزرنا وبالكاميو الامريكي. ايه، بالكوامن، بالسيارات، الناس تزغر، لا لا لا، النساء الحرائر الجزائريات يزغرتوا عبالك الامريكيين. الجبة حتى القبائلية حاضرة الجبة بقوة. القبائليه. فيه جالية كبيرة هي بابا من هي القبائل. بابا شيخ اسقات تناوي تدوي البندير، الناس تشطح، الناس ترقص، ايه عبالك شغل راك. هذا تعرفون شفناها يا وليد. ما شاء الله. نزيد. والله غير هذا الله الشيء يبارك. نتمنى.